واش الدراري بنات باش تكونوا بخير وعلى خير. غابر شوية والله الا غير خدام. المهم ما علينا، جيت باش نقول لكم باللي j'ai décidé الدراري انني ندير لكم événement. غندير الدراري événement ما هنا 2 سيمانات، mais باقي ما عرفتش واش نديرو زعما في كازا ولا غنديرو في الرباط. داير événement 100% تعليمي، يعني الاستفاده، ما غتكون ما فيش الهضرة خاويه. هذاك l'événement ملي غتجي لي ان شاء الله غادي تكون ما غتخرج منه عارف شنو باغي دير، غتخرج من l'événement عارف انت شنو باغي دير في l'e-commerce exactement، اش من domaine غادي تتبع. داكشي غادي نعطيه لك détaillé، en même temps غتكون عارف كيفاش تقدر ت investir. Donc الدراري l'événement تعليمي 100%، وان شاء الله الدراري انا غادي نوريه، غادي ن partager معكم الوقت وكل شيء. الدراري غادي ن partager معكم في القريب العاجل. Donc الدراري قولوا لي واش نديرو في الرباط ولا نديرو في كازا.